صاحبتك تقدر تدمر لك حياتك حرفيا، وصاحبتك تقدر تعاونك بزاف في الحياة ديالك. فمهم جدا انك تختاري صاحبتك وتختاري الصحابات اللي غادي يكونوا في الحياة ديالك. وشوفي بداك الفيديوهات كاملين اللي كنشوفوا sur les réseaux sociaux، red flags، كيفاش تعرفي بلي صاحبتك مسمومه، كيفاش تعرفيها بلي ما كتبغيش لك الخير، كيفاش تعرفيها بلي ماشي صاحبتك، ناناني نانانا. Même moi j'ai fait une vidéo بحال هكا. اخطر حاجة ممكن ان صاحبتك توصلك ليها هي انها تبدل لك النظرة اللي عندك على راسك، تخليك تشوفي راسك ما قاده ديري والو، ما صالحه لوالو، ما غديري والو، حياتك عذاب، وانتي هذا هو زهرك وهذا هو la fin ديالك، هذه هي النهاية ديالك. علاش؟ حيت خالعها le fait انك انتي تنجحي، خالعها le fait انه واحد النهار انت وياها هنا، انت تولي هنا وهي هنا، okay، انت هنا وهي هنا. خالعها انك تطفريه في الحياة ديالك، خالعها انك تولي واعرة عليها، تولي عندك ناس كيعرفوك عليها ومحبوبه، انسانه ناجحة في الحياة ديالها. ممكن انها تجلس تسابوتيك ودير لك غسيل الدماغ وتخليك من انسانه طموحه وانسانه معقولة مجده، انسانه ما عرفت شنو باغا تكريي في هذا العالم، لانسانه فاشلة ما باغا دير والو، كتشوف راسها une moins que rien، ما باغا تزيد القدام، ما باغا داكشي كامل اللي كنتي كديريه وكتخططي ليه وكتوجدي ليه في الحياة ديالك. ممكن تلاقاي بشي صاحبتك اللي تطفيك وتخليك راجعه باللور، okay، et ça devient très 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 dangereux، ça devient très toxique. يعني ما بقاتش في question ديال ما دارتش ليا like على la story ديالي، انا je partage du contenu ما كتسوبورتينيش، لقيتها كتهضر فيا، لقيتها كتقلدني في داكشي اللي انا كندير، هادشي كله خايب. ولكن انا كنشوف بان هذه اخطر حاجة. اليوم غادي نهضروا rapidos على هذا le sujet د الصحابات لانه sujet كبير، donc نقدروا نعتبروا ان هذه partie 1 ومازال يكونوا d'autres parties. سلام يوتيوب، انا حنان youtubeuse ديالكم المفضله. علاش؟ حيت كنشارك معكم des astuces وكنشارك معكم حاجات اللي فاش غادي تطبقيهم في الحياة ديالك انت ولا انتي غادي تلقاو le résultat، غادي تلقاو النتيجه. J'apprends souvent، j'apprends toujours، je m'améliore et donc فاش كنتعلم شي حاجة كنقول غادي نديرها ليكم في يوتيوب. داكشي باش انا youtubeuse ديالكم المفضله. ف la moindre des choses اللي ديروا pour moi هو انكم تابوناو، ياك، تدخلوا لهاد la communauté الزوينة ديالنا، تخليو لي un commentaire زوين، why not، بلا عكز، وديروا like la vidéo وشكرا. الصحابات والصحاب، المهم انا كنهضر دابا مع البنات vraiment، mais حتى الدراري تقدروا تفرجوا، حيت بعض المرات كاينين شي دراري فيهم شي فعايل ديال البنات، so تقدر تلقى صاحبك هنا بالمواصفات اللي غنعطيك. شوفوا، الصحبة شي حاجة غاليه، شي حاجة زوينه، والصحبه ديال القلب والصحبه ديال بصح راه vraiment الناس اللي الا طحتي اصلا ما يخليوكش تطيح، وإلا قلنا الا طحتي راه غتلقاهم هنا في كتافك وغتلقاهم معاك وغيوقفوا معاك وغيزيدوا بك للقدام. الصحبة شي حاجة اللي ثمينة وغاليه. بزاف ديال الناس دابا ولينا كنشوفوا مثلا السلام وعليكم السلام صاحبتي، غادي نهبط عيني شي شويه، حيت حتى انا كانت فيا هاد المسالة هادي، ماشي حيتاش ملهوفه على الصحابات ولا حيتاش عندي واحد le besoin d'être validée et de الناس يشوفوني يقولوا عندها صحاب وعندها صحابات وعندها واحد le cercle social amical machin machin. Non، mais parce que هذا كان un défaut فيا، انني كنت كنشوف واحد الانسانة كتعطيني واحد la version. طبعا بنادم فاش غير لا كتعرفيه كيكون حافظ سكريبت موجدو، هو الانسان الفاضل النبيل الجميل اللي ما كاينش بحالو، المظلوم المسكين. انتي كتشوفي ديك la version الا كنتي بحال l'ancienne version ديالي وكتقولي هاد السيدة هادي صاحبتي، je vais la protéger، je vais l'aimer، هاد السيدة درويشه وعلاش داروا لها بحال هكا وناناني نانانا. في الاخر تبارك الله كتوريك علاش داروا ليها بحال هكا، وكتفهمي اصلا بان راه هي. اللي تقدر تكون كدير داك الشيء fois 5 للناس في داك الشر وداك الشيء الخايب اللي كتعاود لك عليه، وباللي انت تسرعتي باش انك دخلتيها لحياتك ورديتيها صاحبتك. OK، هذه une parenthèse دغيا ونكملوا في ال sujet ديالنا. ففاش كتكوني غير كتشدي واحد الانسانة وكتحطيها صاحبتك، فراه كتحطي واحد الانسان اللي عنده تاثير على حياتك، وداك التاثير الا كان داك الانسان مزيان غيكون تاثير زوين وغتنجحي، غتزيدي لقدام، غتولي تفكري في les projets، غتولي تفكري في السفر، غتولي تفكري في الخير، غتولي تفكري في الوفره، غتولي عندك des défis au lieu de dire problème، غتولي كت avancer في الحياه، كتبان لك الدنيا زوينه. والعكس صحيح، يعني الا حطيتي واحد السيدة كتشوف راسها بانها الدنيا ضدها، ويا ربي صحب هاد الهضرة وهاد الشيء كامل، الطاقة السلبية هكا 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 تجمع وتمشي بحالها. انسانه ما عندهاش الزهر، انسانه كيظلموها، انسانه احنا شكون باش نديرو هادي، وشوفي كيشوفوا فينا نا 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 نا. طبعا غادي تولي بحالها وغتولي كديري هادشي اللي هي كدير، بغيتي ولا كرهتي. OK، غت influencer ك، غتشوفي راسك فيها، غتولي تبغي تخدمي وديري شي حاجة باش تطوري من راسك، تولي تقولي لا خصني نبقى في واحد ال niveau باش نبقى بحالي بحال السيدة اللي انا دايرها صاحبتي. وماشي هذا هو le but ديال الصحبة. البنات، فاش ما كنتي دابا، شنو هو l'âge اللي عندك، شنو كديري دابا، rappelle-toi de واحد القضيه: الناس اللي في حياتي خاصهم يكونوا كيزيدوني شي حاجة واعره، وخاصني نكون حتى انا دابا انا كنخدم على راسي. يعني انت كتخدمي على راسك. OK، فاش كتكوني كتخدمي على راسك، rappelle-toi toujours بلي خاصك بنات في نفس l'ambition، OK، في نفس الطريقة ديال التفكير، ماشي كتشبه لي هكا التوأم ديالي في كلشي، but تكون كتشوف راسها كت évoluer، عندها شي حاجة مشغولة بها، باغا تكبرها، باغا تقادها، من غير الاشياء، واش نقول، en fait je voulais pas dire الكلمة اصلا، but هكاك، من غير الاشياء اللي معمرين بها بزاف الناس عقلهم وباغيين ي focus يو l'attention ديالهم والتركيز ديالهم والجهد ديالهم عليهم. هي كتبغي تكبر حوايج اخرين، ال salaire، le niveau ديالها في واحد la langue ولا في les langues، le réseau ديالها اللي يكون صالح ليها، un réseau professionnel de qualité مبني على شي حوايج اللي هما زوينين، ماشي شي حوايج اللي هما لا اخلاقيين، et cetera et cetera. donc كتكوني مع واحد البنات اللي انتي وياهم كتكملوا بعضياتكم وكتطلعوا كاملين. وهاد le type de fille et de meuf et de nana existe. Ah ouais، il existe هاد le type هذا، حيت انت فاش كتكوني جالسة في واحد القوقعة سيدتي وكتلاقاي بنفس الاشخاص اللي ما كيزيدوك حتى شي حاجه، واللي فوق ما كتهضري معاهم اكتئاب، مرض، حزن، هذاك مشى 2004، كيفاش ندير جلب الحبيب، نانا، اكيد انك غتبقاي في نفس الطاقة وغتبقاي كترجعي باللور. OK، غتبقاي ديما كتشوفي راسك بانك ما غتقدريش ت avancer وما غتقدري ديري والو. OK، donc فاش تكوني مع شي صاحبتك ولا يكونوا عندك صحاباتك في الحياة ديالك، fais en sorte ان دوك الصحابات يكونوا كيخدموا ديك la version الواعره اللي باغا توصلي ليها، ويكونوا يعني alignés مع داكشي اللي انت باغا ديري. يعني الاشخاص اللي في الحياة ديالك دابا يكونوا كيفكروا حتى هما يقادوا حياتهم، كيفكروا يزيدوا للقدام، كيفكروا كيفاش يكونوا حسن، ماشي مجموعين على الهضرة في الناس ومجموعين على الهضرة في راسكم والتنمر على راسكم والتخربيق والخوا الخاوي والهضره في شي مواضيع اللي ما غتزيدكم حتى شي حاجه. السنين كدوز، الوقت كيدوز، العمر كيعني انه حتى الصحة راه كتبقى تمشي معاك، يعني كيفاش انت كتعاملي معاها. طبعا تعاملتي معاها مزيان راه غتبقى معاك مزيان، ما عطيتيهاش داكشي اللي خاصك تعطيها راه ما غاديش تلقاي صحتك وانت كتكبري. donc ديري le tri وعرفي واحد المسالة، هو انه الناس اللي ما صالحينش ليا غادي يطيحوا. غادي يمشيو. Donc انت مجبرة انك ديري le tri، خاصك ديري le tri، خاصك تنظفي، خاصك تطهري الحياة ديالك من اي علاقة لا تخدمك، اي علاقة ما صالحاش، اي انسانه ما كتزيدكش داكشي اللي خاصها تزيدو لك، حيت انت bien évidemment غتكوني كتعطيها شي حاجة زوينه. حيت انا كنهضر معاك من مبدا انك انت كتخدمي على راسك، OK؟ خاصك تكوني كتخدمي على راسك. وهذا un rappel نبقى je pense نديرو لكم في كل فيديو. فاش كتبقاي غاده وكتخدمي وكتطوري من راسك كتلقاي النتيجه. فاش كتبقاي جالسة وكتسناي واحد النهار غادي يجي باش تنوضي تبدلي، ça بقاي كتحلمي حياتك كلها، راه ما غاديش يجي داك النهار. داك النهار هو دابا، كتبداي دابا وكتبقاي غاده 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 وكتشوفي النتيجة من بعد، OK؟ Donc نوعاو بانه الناس ولا البنات اللي في الحياة ديالي التاثير ديالهم كبير. ما تسنايش شي حد اخر يجي يقولها لك، انا كنقولها لك دابا. فاش تلقاي بان واحد البنت عمقات معاك شوية لداخل وبدات تخليك تشوفي راسك لا شيء، حبسي، وقفي وسولي راسك اولا: علاش انا وحده كتجلس معايا كتبقى تنقز عليا في الهضره؟ اولا هذه اولا كبيره. علاش انا وحده كتسمح علاش انا كنخلي واحد الانسانة تقلل عليا الاحترام؟ فين كاين المشكل؟ علاش واحد السيدة انا كنعتبرك صاحبتي، كندير معاك كاع داكشي اللي خصو يدار مع الصحابات، وكنتي ما كديري معايا حتى حاجه، وانا مخليك في الحياة ديالي وكنقول عليك صاحبتي؟ فين هو المشكل؟ المشكل فيك ماشي فيها. Oui، خصك تكوني sincère مع راسك، المشكل راه فيك انتي. Donc شوفوا، نجلس ونعرف راسي شكون اللي كاين في الحياة ديالي. وحسن لك انك تقطعي مع دوك البنات دابا، كتبقاي جراهم في حياتك، واحد الوقيته غتبداي تقولي علاش طولت، علاش جلست كنسمع لهادي كتقول لي هاد الهضرة وما رديتش عليها، علاش هادي تعاملت معايا هاد التعامل وما درت والو، علاش هادي كانت كتضيع عليا وقتي، علاش هادي كانت كتخليني نشوف راسي خايبه، علاش هادي كانت كتنمر عليا، علاش هادي لقيتها كتهضر فيا، علاش هادي لقيتها غدراتني. اي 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 دابا عافاك، هادي اشارة ديالك بانه c'est le temps، c'est le meilleur moment باش انك تجلسي وتشوفي الصحابات اللي في الحياة ديالك وتفهمي بانك ما حدك مخليهم في الحياة ديالك. هادشي علاش انت غادا وكترجعي باللور، هادشي علاش وجهك ديما فيه الحبوب بالفقصه والاعصاب و les hormones مخربقين. الله يا ربي حبيبي على وجهي الغزال، يا ربي نور على نور. كيفاش وجهي فيه الحبوب؟ يا ربي اسحب هذا الكلام وخلي غير نور على نور يا ربي. OK البنات، كنتمنى لكم الخير وكنتمنى انني نشوفكم في احسن البلايص واحسن المراتب واحسن طاقة تكون عندكم، والخير وبزاف ديال الفرحة كنصيفطها لكم بحال هكا، اختكم حنونه اللي كتبغيكم. OK، وبنات ودراري، حتى نتوما الدراري، راه دري صاحبك الا جلستي معاه وكان كيهضر غير في الناس بحال المراة اللي فيها الهضرة في الناس، حيت ماشي كاع العيالات كيهضروا في الناس. OK، حنا هادشي كتقول المهم هذاك دازت، شنو غنديرو؟ حاجة الاولى. الحاجة الثانيه، صاحبك اللي كيعاونك، صاحبك اللي كيوقف معاك في الشده، صاحبك اللي كيقول لك it's okay، غادي نقادوها، غادي نلقاو ليها حل، حسن لك بزاف من هذاك اللي كيجلس يتنمر على الناس ويصيفط لك تصاور د البنات ويقول لك شوف هاد خيتي شنو درت معاها، وهادي شنو درت ليها، وهادي قالت لي، وهادي قلت ليها، وهادي راه. On veut pas de ça، on veut pas de cette énergie، on veut pas de هاد الدنو، فهمتي؟ بغينا شي حاجة اللي راقيه، بغينا شي حاجة اللي واعره. Donc دراري وبنات، ما حدكم باغيين تكونوا واعرين وتزيدوا القدام في المستقبل وتكونوا شي نسخه اللي واعره، غيخصكم تتعلموا انكم تخليو الناس اللي ما صالحينش ليكم، من بيناتهم الصحاب والصحابات. غيخصكم تفهموا بانه كاينين صحاب ديال المراحل، صحاب غادي يبقاو معنا غير في واحد المرحله. كاينين صحاب ديال المدرسه، كاينين صحاب ديال الدرب، كاينين صحاب ديال واحد المدينه، كاينين صحاب ديال واحد المرحلة عمريه، كاينين صحاب غادي يجيو يعلمونا دروس، صحاب غنشوفوا فيهم راسنا، صحاب غادي نتختبروا فيهم. OK، صحاب اللي نتيا الا كنتي عايشه بواحد le récit intérieur فيه بزاف ديال la victimisation، par exemple دارولي، قهروني، فعلولي، نا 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 نا، غيجيوك صحاب اللي غادي يبقاو يكونوا بحال المرآة ديال داكشي اللي عندك لداخل. حتى هما غيجيو عندك في الحياة ديالك، وردوا البال مع هذه المساله، وغتلقاو باللي vrai تكونوا دوزتو ولا غدوزو ولا كدوزوها دابا. تلقاو بزاف ديال الصحاب في الحياة ديالكم اللي en mode داروا لي، فعلوا لي، ناناني نانانا، باش تبقاو في واحد الدوامة وتبقاو كتبردوا على قلوب بعضياتكم باش ما ديروا حتى شي حاجه، فهمتي؟ باش تبقاو عايشين حياتكم كلها كتشكاو من شي حاجة طرات، فهمتي؟ طرات وما غاديش نبدلوها، وغنبقاو عايشين في ديك الطاقه، وكنعاودوا. السنوات كتجي وحنايا كنعاودوا نفس l'histoire، نفس le récit، نفس le scénario مع نفس الاشخاص. فهاد الشيء ما عمره ما غيزيد بك القدام، d'accord؟ donc pour finir en beauté، toujours en beauté، غنقول لكم واحد المسالة هي انه حتى فاش كتبغيو تبدلوا وكيكونوا صحابكم ديال دابا، اللي واخا بعض المرات غادي يقول لي شي حد: لا راه صاحبي راه ظريف وما دار لي والو et cetera، je peux te garder dans ma life، but ما غنخليكش بنفس الطريقه. الا خليتك في حياتي غنخليك لانه على ود العشره، على ود انك بنت الناس، على ود انك ولد الناس، على ود انك ما اديتيني، ما هضرتي فيا، ما ما ما, ما. ولكن ما غنخليكش بنفس الطريقه، يعني ما غاديش نولي نهضر معاك في نفس المواضيع اللي كنت كنهضر معاك واللي ما صالحينش ليا. مثلا ما غنجمعش معاك في عباد الله، ما غاديش نتسنى انك تفهم دوك les projets ديالي et cetera. غنتلاقاك، غنهضر معاك مرة في شهر، في شهرين et cetera، ولكن ما غاديش تبقى نفس la relation. وراه ما فيها حتى شي عيب، ما فيها حتى شي مشكل، ماشي انانيه، ماشي قلبتي وجهك، ماشي حتى شي حاجه. هي مسالة انك باغي تزيد براسك للقدام وباغي تطور من راسك وباغي ت évoluer وباغي تمشي للقدام. واحد الحاجة اللي ما صالحاش ليا كنخليها وكنمشي بحالاتي tout court. donc باش نكمل هاد الفكرة ديالي، هو انه بزاف ديال البلايص غتلقى راسك خاصك تبدل، والناس اللي غيكونوا دايرين بيك ماشي كلهم غادي يستحملوا، ماشي كلهم غادي يبغيو فكرة انك انت غادي تبدل، لانه فاش كيجي تبدل dit forcément انك غتولي شخص جديد بالنسبة لهم، كت challenger هم. هما كيهضروا في نفس المواضيع، كيهضروا في نفس الطريقه، كيهضروا في شي حاجه، هما كيديروا نفس les habitudes، عندهم واحد الحياة راسمين واحد السطر في حياتهم. انت باغي دير شي حاجة جديده، donc انت tu déranges، OK؟ فهنايا ردوا البال، لانه هنا تقدر تلقاهم كيجروك اللور، كيجروك وكيهبطوك، OK؟ ما تطيحش في الفخ، وفكر دائما راسك انك جيتي لهاد الدنيا بوحدك، خاصك تخدم داكشي اللي فيه مصلحة ليك وتوصل داكشي اللي ممكن انك توصله في هذا العالم والرسالة ديالك. اللي هاد المسالة ديال الرساله، ماشي forcément تكون عندك رسالة في هذه الحياه، ولكن عيش مزيان، عيش مزيان، عيش حياة زوينة تستاهلها، OK؟ هادشي اللي كاين. on reste sur ces mots. رجعوا في الفيديو الجاي، ولا بقيتو حتى لهنايا خليو لي قلب بيض في ال commentaire. رجعوا في الفيديو الجاي et d'ici là soyez heureux، تهلاو لي فراسكم بزاف وكنبغيكم.